এই যে শোনো, কাস্টমার আসুক না আসুক, পরে আমি কাজে থাকতে হবে। ওকে। A few moments later. السلام عليكم مدير، كيف حالك؟ كويس؟ تفضل يا مدير. ايش يبقى مدير؟ في برود، في برجر، في بيتزا، ايش يبقى؟ السلام عليكم مدير، يبقى ماينس؟ جيب ماينس؟ يبقى سلطة كل شيء؟ ايش يبقى كله؟ مش موجود كل شيء. شوف هنا موجود جوز، في برجر، في بروست، كل شيء. ايش يبقى مدير؟ هنا مدير كويس كله شيء، هذا شغل كويس، هذا شغل لك مرة حلو. ايوه والله. تاني ايش يكبر؟ وايد بروز، تمام ما مشكلة. مدير 10 دقيقة بعدين جاي، تمام؟ مدير هارد